بنحاول فيهم إن شاء الله. اللهم آمين. كان تنازلنا من اول، احنا اللي وقفت الرجال والرفاع. وانت ولدي هذا قاتل والدي، والله ما تنازل. وقفت الرجال بيديك، لا تقول وجه الله. حاولنا معه لا تنافس. وانت ولدي وش قولك؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. لو انك تمالكت نفسك ومسكت اعصابك ما كان صار اللي صار. لكن انا عفيت عنك لوجه الله. الله اكبر. الله